Salam البنات, j'espère que vous allez bien. المهم حنا اليوم عند لوريال جيت نوريكم فريمون واحد لو تروك ماجيك جربته انا وقلت علاش ما نبارطاجيش مع البنات. فريمون مي كدير به لو سوان كتبقاي مصدومه. دونك انا غنوريكم كل شيء. انا فريمون ورات ليا غير وحيده وبقيت مصدومه. دونك خليكم معايا غتشرح لكم لا فورماتريس ديالها على لي برودوي. غتوريكم لي برودوي, غتوريكم لو سيمبود سي كوا, لان بزاف الناس ما تعرفوش سي كوا هاد لو سيمبود. دونك خليكم معايا غنوريكم كل شيء اون ديتاي. الناس هيا هنا غتهضر لكم اكثر على لي برودوي. فازي اختي. الوغ هذا اليوم غنهضروا على ستيم بود. انا ما عرفتش واش كتعرفوا لو ستيم بود. ستيم بود هذا سي لو برينسيپ ديالو هو ان كنقدروا نديروا ان بروشينغ اون ميم طون سوان باش افيك هاد لا كريم اللي كنستعملوها افون لو بروشينغ باش كيعطينا ان ايفي بروشينغ سوان على فابور. يعني لو برينسيپ ديالو سي كو فيه لا فابور اوتوماتيكمون لا فابور ما كتخليش ان الزغبه كتحرق اي سا بروتيج من السخونيه ديال السيشوار plutôt السخونيه ديال لا بلاك. Et bien sûr, on sait très bien que ces séchoirs ou les plaques normales, c'est de la chaleur brute كتحط على الشعر, يعني بحال اللي كتنشفو وكتخلي انه كيولي تيرن, كيولي كيتحرق, كيولي فيه لي فورش اوتوماتيكمون. يا با دو سوان, يا با ديدغاتاسيون. راه هنا عندك بروشينغ ان ميم طون لو سوان اللي كيخلي ان الزغبه كتكون ايدغاتي. اون بو فير دي بوكل des mèches lisses, ou là on peut faire le wavy, on peut faire plein de techniques مع le steam pot. On peut voir sur toi si tu veux. Donc هادو هما لي برودوي البنات. فوالا انا كنوريكم اون ديتاي. فوالا هادي لوريال. دونك هادي لا كريم, هادي لا كريم دو ليساج اللي غتحميكم من لي بروشيك اي تو, و ميم طون سا دون ليدغاتاسيون اي سا ليس لي شوفو. اي هذا هو لو سيبود. هذه لاباراي وانا عندكم لوريال. دونك هي هذه لوريال. دونك هنا كاين دي زومبول, كاين لو سير. سانسيرمون البنات انا عجبني بزاف هاد البروفايبر, عجبني بزاف. دونك كنصحكم انا بهاد البروفايبر. دونك هنا ليدغاتاسيون غادي تجيو غتلقاو السيده اللي غتكونسيليكم هنايا. دونك هيا توجور معايا, نزيد ننصحكم اكثر واكثر. الوغ بارابور لهاد لا غام ديال سيري اكسبير, سي اون غام اللي كتحمل على حسب النوعيه ديال الشعر. باغ اكزومبل الفوق لا سي اون غام بور شوفو ايبي تري ابيمي كاسون, يعني فيه واحد الماده اللي كتغيباري الزغبه, فيه الشامبوان, لو ماسك, لي كريم سون رانساج. عندك هاد لا غام هادي الي اباز دو بيوتين اي بي 6, سي بور دوني دو لا فورس للزغبه, كتقصح الزغبه اي اون ميم طون كتستيمولي ميم لاكتيفيتي ديال لا غاسين باش كتكون لا روبوس. سميتها ان فورسور. دونك هادي زوينه البنات اللي عندهم سوبرب كي كاس كي سون فراجيل, وعندهم لا شوت اوسي كتمشي معاهم. هاد لا غام هادي سي فيتامينو كولور, فيها لا غام سون سولفات وفيها لا غام العاديه بور بروتيجي لا كولور باش لا كولور ما كتخشوش ما كتبات, لا كولور كتبقى شاده مزيان. عندك ليس انليميتد بور شوفو تري ايبي كي سون فولومينو, فيهم فوليوم بزاف كيتنفخ وداكشي وناشف, يعني هذا غادي تصلح مع هاد لا غام. Après vous avez هاد لا غام هادي بلونديفاير كي نوفيل, هادي جديده هاد لا غام, سي بور لي شوفو بلون. Ça veut dire الناس اللي عندهم لي ماش اللي دايرين دي كولوراسيون بحال شعرك اكزاكتومون, واللي كيفيري فيغ لو جون مع الغسيل كيولي صفر. هذا كيخلي ان الشعر كيولي بيج, كيحيد ديك الصفوريه باسكو سي ان شامبوان كي فيولي كي ابسوربي فوالا كي ابسوربي لو رو فوالا من الشعر. هذا انا غنتقدم من عندي اليوم. انا نوري لكم البنات. دونك هذا سي بور لي شوفو بلون, الناس اللي دايرين لي ميش اولا كيولي لهم لو رو في لا كولوراسيون ديالهم. دونك هذا تيحيد لكم لو رو من الشعر ديالكم. عندكم لو شامبوان كبير وكاين الصغير وكاين او ميم طون الماسك. عندك شي حاجه اخرى ما تسمح Alors la période كاينه لا بيريود ديال لا شوت ان سو مومون باسكو سي لوطون, سي اكتوبر نوفمبر, معروف لانه كيطيح الشعر. هي لا غام ديال لانتي شوت, سي لا مينيك, سي elle est excellente, elle est très efficace باسكو عندك لا بيتيت بواط وعندك لا غراند بواط.
حيت على حسب لا كور اللي غدير، واش غدير اون بوتيت كور ولا غدير اون غراند كور، على حسب لا شوت، واش كاينه اون شوت كبيره من مورا الولاده من مورا الرضاعه فهمتي، ولا اون بوتيت شوت ملي كيكون جوست بحال هكا سيزوني مع الخريف ولا مع الربيع. اوكي دونك انا نوريها لكم البنات. دونك امينيكس اللي فيها 10 دي زامبول، هذه فيها هذه فيها 42 امبول وهذه فيها 10 ديال لي زامبول. سي نفس الحاجه، هي نفس الحاجه، سي جوست لا كونتيتي، جوست لا كونتيتي اللي مختلفه. دونك سي بون. هادشي اللي كاين في لوريال، وهذه هي لا ماشين ديال ستيمبول. الوغ البنات هنا غنوريكم صغيبه وحده غتشوفوا لا ميثود ديال ستيمبول. دونك alors on peut faire ou la boucle très facile، يعني كندوروا مره واحده وكنبقاو غاديين مع الشعر، يعني on a des boucles très simples rapides. on peut faire aussi هذا هو الا بغينا on peut faire toutes les techniques اللي بغينا، نقدروا نديروا الويفي très simple très rapide. Et en plus كنشوفوا la brillance sur le châle, comme il est brillant, souple, et la boucle, regarde, ici. شوفي معايا هنا. Voilà. دونك كيف ما شفتوا البنات فريمون زوينه وتتخلي لا بريونس. واللي زوين فيها اجي معايا، اللي زوين فيها ان لاباراي بوحدك في الدار غتبقاي ديري لو سوان. هنا كتعمر بالماء، دونك هنا كتكبوا الماء ديالكم. من الاحسن يكون الماء ديال لو مينيرال يكون سيدي عليه اولا اللي عندكم. وابخي كتاخذوا كتلقاو هنا لا غوس وهنا كتلقاو لاباراي. دونك كتمشي نورمال كيف ما بغيتي، سوا بغيتي تخدميها فلو سوا بغيتي تخدميها بوكلي. دونك كيف ما بغيتي تخدميها. سانسيرمون انا خدمت خدمتي هذه فريمون عجبتني بزاف. ميم لا فرونس صوباتها مزيان. ما كنتش مصوبه شعري في الاول وهي اللي صوباتني. دونك الا بغيتو انا نوريكم سامبل، نوريكم سامبل. فوالا ما كتجربوش بزاف فريمون. فوالا دونك هانتوما شفتوا كيفاش كتصاوبها في اللون. فريمون الناس اللي عندهم لي شوفو ديالهم فان هي كتعطيهم فولوم. دونك ما كتخليش لكم الشعر ديالكم يبان خفيف بحال لي بروشينغ ايتو. وكنصحكم بها البنات صراحه لله لانها او ميم طون سوان. واللي زوين فيها تتكب الماء هنا، دونك بحال لا درتي سوان او ميم طون صوبتي شعرك. دونك فوالا البنات ها هو لو بري اللي بغى يجي بروفيتي من هنا لغدا. كانت كدير 3500، هنا بقات 1995. دونك هذه هي لاباراي ديال ستيمبول. ها هي انا كنعاود نوريكم، هذه هي لا بروموسيون اللي بقات بها عند كل دي بارون.